السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقف أمام قسيمة في سعد العبد الله، زاوية قريبة من الخدمات، المسجد والجمعية. ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني بعض القسائم لما تشوفها تحس انها مبنية بنيان طيب. هذا القسيمة مبنية بنيان طيب، 3 أدوار وسرداب وزاوية. حياكم. قبل لا نروح نشوف القسيمة، تاريخ البناء 2014، يعني حتى البناء ما هو بعيد، قريب، يعني مباني تقعد لها 50 سنة ولا زالت تصير قوية ومتينة. هذه 2014، يعني بنيان جديد، يعني بنيان زين يعني. فحياكم شوفوا القسيمة. هذه القسيمة هذا الشارع، الجمعية والفرع خلف البيت هذا، خلف البيوت هذا، يعني قريب الخدمات. هذا أمر مهم، يعني ما تاخذ في المشي دقيقتين تقريبا. وهذه الزاوية، هذا مدخل الديوانية، هذا مدخل الديوانية سرداب. أعتقد التصوير إن شاء الله واضح. هذا شارع، هذا الشارع الثاني. مع تحيات أخوكم محمد الدوسري، إلى عرض جديد إن شاء الله.